نقطة البداية بالنسبة إليك هي هنا والآن، هي النتائج التي تحققها في الوقت الحاضر، ومن موقعك هنا يجب أن تبدأ في تنفيذ استراتيجية تأخذك إلى هناك، إلى المكان الذي لم يستطع فريقك أن يراه إلى الآن. ولكن كيف يستطيع القائد أن يحقق كل ذلك؟ تكمن الإجابة في مبادئ القيادة الاثنى عشر، والتي تعتبر بمثابة المكونات الأساسية التي تشكل قائدا استثنائيا. إنها كالسلسلة التي ترتبط كل حلقة فيها بالتي تسبقها والتي تليها. تتمثل تلك الروابط في الكفاءات والأنشطة التي يجب أن يمارسها ويجيدها جميع القادة بصرف النظر عن أسلوبهم في القيادة. والمبادئ الاثنى عشر هي: أولا، مارس القيادة. القيادة هي الترفع عن التفكير في المصالح الشخصية وتبني المصالح الجماعية. تتركز عيون الجميع على القائد لأنه يمسك بمقاليد الأمور، فهو يمثل شيئا أكبر منه وأكبر من منصبه، إذ إنه مرآة المؤسسة التجارية، والحكم عليه كقائد لن يكون من خلال أفعاله وكلماته فحسب، بل أيضا من خلال ما لا يفعله وما لا يقوله. فالقيادة لا تتلخص في فعل واحد أو قرار بارز. ثانيا، الغاية السامية. بخلاف الربح، لكل مؤسسة تجارية سبب أنشئت من أجله، والأهم كثيرا من ذلك أن يكون لديها شعور بالهدف يتغلغل في جميع مراحلها. فالقيادة تبدأ بهدف، يبدأ الهدف بالقائد، ولكنه لا يتعلق به إطلاقا. لا يتعلق الهدف بالقائد بتاتا، ولا علاقة له بذاته وإنجازاته. وسواء كان هذا القائد مديرا تنفيذيا لشركة عالمية أو رئيسا لهيئة محلية، يجب أن يكون لديه هدف يوجه كل أفعاله. يجب أن ينظر إليه من حوله ليروا حقيقة هذا الهدف، ليروا ما يعبر عنه ويعرفوا إلى أين سيأخذهم. وإذا كان القائد شغوفا حقا بهذا الهدف، تعبيره عن شغفه سيشعل جذوة حماس فريق العمل كله. فالهدف يخلق حالة من التماسك والتغيير المضطرد السريع الذي يتسم أحيانا بالفوضى. ثالثا، الاستراتيجية. كي تصبح لدى القائد استراتيجية، يجب أن يلقي نظرة على العالم من حوله ويرسم لنفسه مسارا اعتمادا على الافتراضات. وحين تجتمع الاستراتيجية مع الهدف والرؤية، تصبح الاستراتيجية هي الكيفية والإطار الزمني. تترسخ تلك الفكرة في عقل القائد فيما يتعلق بترتيبه للأولويات. رابعا، الموظفون. على الرغم من كل الاختراعات التكنولوجية التي ظهرت خلال القرن الماضي، الحقيقة البسيطة الباقية هي أن الموظفين الموهوبين يجعلون شركاتهم ناجحة وعظيمة. فبمرور الوقت لن تكون النتائج التي توصل إليها القائد سوى نفس جودة فريقه، ولكن بدلا من أن يكون أعضاء الفريق مجموعة من النجوم فحسب، لا بد أن يتكون من خلالهم نسيج من المواهب والقدرات التي تتضافر بعضها مع بعض، وتكمل كل منهما الأخرى، وتدفع بالمؤسسة التجارية إلى الأمام. تكوين هذا النسيج من خلال جذب الموظفين الموهوبين وتوحيد جهودهم وتطويرهم وتحفيزهم هو جوهر القيادة، ولكن الأمر لا يتم بتلك البساطة. فهؤلاء المحفزون والموهوبون والطموحون لديهم العديد من الفرص، ولجذبهم والحفاظ عليهم يجب أن يعتمد قادة المؤسسات الناجحة على قوة الاندماج. فالموظفون المندمجون في عملهم وشركاتهم اندماجا حقيقيا لا تزوغ أبصارهم بسهولة نحو فرص أخرى. خامسا، قياس استخدام المؤشرات. جميع الشركات تفعل ما هو متوقع منها، فهي تقيس إجمالي دخلها وصافي أرباحها أو خسائرها وهوامش الربح والتكلفة وغيرها، وجميعها أيضا لديها وحدات قياس لبيئة التشغيل والمشهد التنافسي والعملاء. ولكن أي منها حقا يهتم بالبيانات؟ تتطلب القيادة الفعالة وجود بيانات وأسس وحقائق لا تقبل الجدل، ولكن هذا ما هو إلا البداية فحسب.
فمن المستحيل أن تكون النتائج نقطة النهاية، فالأهم من النتائج ما يفعله القائد بها، فبناء عليها تصدر منه أفعال وردود أفعال، ويصمم ويعيد التصميم. والهدف من القياس والمراقبة هو الانتقال بالقائد إلى الأمام لاتخاذ خطوات فعلية، وستساعده ردود الأفعال المباشرة من فريقه وموظفيه وعملائه على معرفة المناطق التي حققت فيها الشركة نجاحا وتلك التي لم تحقق فيها النجاح. بعد ذلك يرجع الأمر إليه فيما يتعلق بالتفسير وإعادة التصميم واتخاذ خطوات عملية، وفي نهاية المطاف النتائج هي الأهم. سادسا، مكن. يربط تمكين القائد للآخرين لا تمكينه لنفسه بين التخطيط والتطبيق العملي، ولكن التمكين ليس شيئا يستطيع أن يمنحه القائد للآخرين أو يفعله لهم، فالموظفون لا بد أن يمكنوا أنفسهم بأنفسهم، ومهمة القائد هي إلهامهم كي يتمكنوا من فعل ذلك. يتخذ التمكين مساره الطبيعي حين يكون لدى القائد استعداد لتفويض الفرص لا مهام العمل للآخرين، فبصفته قائدا لن يكون في إمكانه أن يتولى جميع المسؤوليات، ولا بد له أن يفوض لهم سلطة اتخاذ القرار أيضا، فهدف القائد ليس أن يملي على الآخرين أفعالهم، بل أن يوجه أفكارهم. هدفه تمكين الآخرين وإمدادهم باللازم، ومن ثم إفساح المجال لهم. فيجب ألا يتشدق القائد بأن موظفيه هم أغلى موارده فحسب، بل يجب أن يثبت لهم ذلك. يجب أن يشعرهم بصدق مشاعره تجاههم وحرصه المخلص عليهم، وأن يشعروا بأنه يعرف أهدافهم وخططهم، كما يجب أن يجعل تطوير مسارهم المهني من أولوياته، ويساعدهم على استيعاب طموحاتهم البطولية، ويجب أن يؤمن بما يستطيعون تحقيقه، فحين ينبع الشغف من القائد تزيد احتمالات تمكين موظفيه لأنفسهم. سابعا، كافئ. حين يذكر القائد كلمة مكافأة يظن موظفوه من تلقاء أنفسهم أنه يتحدث عن المال. من المؤكد أن شيكات المرتبات والعلاوات والرحلات المدفوعة الأجر كلها عناصر ملموسة في نظام المكافأة، غير أن المال سريع الزوال، كما أنه لا يستطيع شراء الولاء الدائم، رغم أنه قد يجعل الآخرين يشعرون بالولاء بشكل مؤقت. وبالنسبة إلى القائد هناك شيء أكثر أهمية بكثير، وهي تعزيز العناصر غير الملموسة التي قد تحول التابعين المؤقتين إلى أشخاص مؤمنين بشركتهم إيمانا شديدا. كيف يحدث ذلك؟ بأن يكافئ القائد الموظفين عند إتمام كل خطوة ويحتفل بها معهم. يجب أن يحتفل القائد بالإنجازات الإضافية وليس بالنتائج النهائية فحسب، وهو يؤكد بذلك على التقدم الذي أحرزته الشركة، ويلهم موظفيه ويعزز لديهم الإحساس بسلوكهم الناجح، فيرغبون في تكراره من جديد. فيجب أن يحتفل بالمكاسب الكبرى التي تضيف إلى الشركة، كالحصول على عميل جديد أو إمضاء عقد مهم، ويكافئ موظفيه عليها وعلى التقدم الذي أحرزوه. وحين يشعر الموظفون بالتقدير سيقدمون للشركة المزيد، فهم يرغبون في الشعور بالانتماء وبأنهم جزء لا يتجزأ من شيء أكبر منهم. ثامنا، استشعر وتوقع. تقع على عاتق القائد مسؤولية إصدار الأحكام التقديرية حول المستقبل بشكل مباشر، ولكن كي يستطيع إصدارها يجب أن يعرف ما يدور داخل عالمه. ليس المقصود أن يكون على علم بكل شيء، وإنما أن يكون لديه القدر الكافي من المعلومات وأن يدرك ما يدور حوله. فعليه أن يجعل الآخرين عينيه وأذنيه في الأماكن التي تغيب عن ناظريه، ويجب أن يمكنهم من التحدث معه بصراحة، لأن عواقب امتناعهم عن ذلك غالبا ما تكون وخيمة. تاسعا، استطلع واكتشف. مهارة الإبحار إذا ما اجتمعت مع مهارة التوقع هما جوهر التفكير الاستراتيجي في عصرنا هذا أكثر من أي وقت مضى، نظرا إلى السرعة التي يتغير بها العالم. يتخذ الإبحار من الموضوعية والوضوح عدستين يرى من خلالهما الفرص،
كما أنه يتبنى الأمانة في الاعتراف بالخطأ، ولديه الشجاعة لاتخاذ قرارات فورية نحو أفق جديد. حين يبحر القائد، لا يصبح إعداد الاستراتيجية إجراء يمارسه مرة كل عام، بل سيصبح إجراء يمارسه بشكل مستمر في صيغة صنع قرار استباقي مدروس عبر بيئة متغيرة. ولكن لا بد للقائد من إدراك الاختلاف بين الملح والمهم، بين الإجراء التكتيكي والاستراتيجي. 10. تواصل. سواء كانت التواصلات شفهية أو مكتوبة، لا بد أن ينقل القائد من خلالها رؤيته هدف شركته وقيمها. ولكن ما لا يستطيع معظم الناس تقديره بشكل كامل هو أن الرسالة لا تقتصر أهميتها على محتواها النصي فحسب، بل وأسلوب نقلها أيضا. مشاركة المعلومات مهمة للغاية، ولكن ما هي إلا نصف المعركة. فبالطبع يجب أن يتواصل القائد بوضوح حول استراتيجية شركته وسرعتها واتجاهها ونتائجها، ولكنه يجب ألا يتوقف عند هذا الحد، سواء شفهيا أو لا شفهيا، فأسلوبه في التواصل بتواضع وشغف أثره يفوق أثر اختياره لكلماته. 11. اسمع. يعلم القائد بطبيعة الحال أفكاره، ولكن ليس معنى أنه قائد أن يتحدث وحده طوال الوقت، ففي الواقع يستمع القائد الحق أكثر كثيرا مما يتحدث، كما أنه يتحدث بهدف ويجري حوارا مشتركا مع فريق العمل، لا حديثا من طرف واحد، فلأن المعرفة قوة عليه أن يسلح فريقه بها. 12. تعلم. كي يصبح القائد ناجحا، لا بد له من إثبات أنه قادر على التعلم بشكل سريع، والمقصود هنا هو التعلم من خبراته في المواقف الجديدة أو التي يواجهها لأول مرة. يختلف التعلم عن الذكاء والفطنة، لأن أهميته الشديدة تكمن في أنه يتنبأ بنجاح القائد، ولا عجب في أن القائد الذي يتمتع بتلك السمة يتفوق في استخلاص المعلومات من تجاربه وتطبيقها على الحاضر، كما أنه بنفس القدر من الأهمية قادر على تأسيس شركة تتسم بالتعلم والنمو والتكيف بشكل سري.